السلام عليكم. معكم جمال الساهل من مدينة أكادير. الصفة ديالي رئيس الجمعية المهنية لأرباب ومستغلي وسائقي سيارة الأجرة الصغيرة بأكادير. هذا الفيديو اليوم اللي غادي نسجلو جاء على أساس واحد المجموعة ديال السائقين ينتمون إلى إحدى النقابات تيروجوا أخبار زائفة بأن جمال الساهل يتهم المهنيين السائقين المهنيين بالرذيلة والفساد. أنا تربيت في واحد المدرسة ديال الأدب والاحترام. أنا تمثل واحد الجمعية فيها ناس شرفاء، فيها ناس يعني مهنيين حقيقيين، ماشي مهنيين مزيفين. حنا عندنا برنامج باش ندافعوا على القطاع المصالح ديالو وتحسين وضعية السائقين المهنيين والمستغلين واصحاب الرخص المهنيين. انا اقول اصحاب الرخص المهنيين والمستغلين. هذه الفئه ما يمكنش تقصى وما يمكنش حد يقصيها وما يمكنش حد يتجاهل الحقوق ديالها. حنا غندافعوا عليها وحقنا الشرعي هذا باش ندافعوا على هذه الفئه هذه وما غيحيد لنا حتى حد، لان نهار جيت للجمعيه جيت لها في الصفه ديال مهني وجيت ولقيت لونتيت، يعني الاسم ديال هذه الجمعيه سميتها جمعيه الارباب. طلبت من الحضور باش نغيروا القانون الاساسي وصدقوا ودخلنا لها المستغلين، اصبحت جمعيه ارباب والمستغلي سائقي سياره الاجره الصغيره. كنت ناضل في النقابه ديال الاتحاد العام للشغالين بالمغرب ومن بعدها الكونفدراليه، وكانت النقابه ديالنا فانذاك من اكبر النقابات اللي ملتحق لها اكبر عدد ديال السائقين. ما كناش تنزلوا على 800 منخرط 900 الف منخرط، كنا ديك الساعه في الكونفدراليه، وكاين المهنيين مازال كاينين حاليا وتيعرفوا هذا الشيء. الخروج ديالي من النقابه والالتحاق ديالي للجمعيه كان مناضلين، كانوا اخوان. كاين اللي باقي في الساحه دابا، كاين اللي غادر وتنازلت لهم على المسؤوليه ديالي على اساس يجروا ذاك التلان ويدافعوا، وانا ندافع في الجمعيه من الماليه في 2001 بان تحد مدلا بغى يدافع على السائق. نهارت ديك النقابه وتشتات، جبنا السائقين ودمجناهم مع الجمعيه ديال المستغلين والارباب وصدقنا عائله واحده، وهذا حقنا الشرعي ما غيحيدوا لنا حتى حد. واللي عنده شي عكس هذا الشيء ولا عنده حق باش يمشي يعني يفصل السائقين على المستغلين، راه كاين المكان اللي هو قانوني يمشي ليه يلتحق ليه ويرفع بينا دعوه. حنا جمعيه الارباب والمستغلين وسائقي سياره الاجره ونفتخر بهذا. الموضوع ديالو هو ان خرجت هذه الفئه، واحد الفئه يمكن تنتمي لإحدى النقابات المعينه، تروج بانه انا اتهم المفسدين، الناس اللي تتعاطوا الرذيله اللي التحقوا بالقطاع ديال الطاكسي وبغاو يردوه، يعني ماشي قطاع شريف، بغاو يردوه وكر الفساد والقمار والسكر وكذا. هذه الفئه انا حددتها قلت 5%، يعني لا عندنا 4000 شيفور او 5000 شيفور ما يمكنش نقبلوه كجمعيه. يعني لنا قانون اساسي، لنا الحق باش ندافعوا على القطاع ديال الطاكسي، يكون منخرط ولا ما يكونش منخرط، ولكن ما نقبلوش واحد يوسخ لنا القطاع ديال الطاكسي. هاد 60 واحد ولا 80 او 40 اللي تتروج حاليا في القطاع ديال الطاكسي، حنا ما غادي نسمحوش ليها بانه تبقى توقف السيارات امام بعض الملاهي، امام الاماكن ديال القمار واماكن ديال الكازينوات، وتيخدموا خصيصا مع الفتيات بالليل. الو تيوقف واحد سائق شريف تينتظر يعني الدور ديالو باش يهز الزبون، فاذا به الاخر تيحط السياره بعيده عليه وتلتقط الزبناء خاصين به تيتعامل تيخدم معهم. الو هذا الشيء انا غادي نرفع باسم الجمعيه المهنيه للارباب والمستغلين وسائقي سياره الاجره الصغيره رساله وشكايه رسميه للسلطات المحليه، السيد ولي الامن والسيد ولي الجهه ورئيس المجلس البلدي، وغادي نصيفط لوزاره الداخليه باش تشطب لنا القطاع ديال الطاكسي من هاد الدخلاء. واللي تيشجع هاد الناس ويبغى يدافع عليهم من حقه يمشي يدافع عليهم، ولكن يخرج للعلن، ماشي يبقى يقول الناس جمعوا التوقيعات يجيو هذا يجيو كذا. لا، انا ادافع على السائقين المهنيين. عندنا ناس شرفاء خدموا في القطاع كشباب، تزوجوا في القطاع، ولدوا ابناء، كبروا الابناء، يعني توظفوا الابناء. هل اللي توظف في السلك ديال الامن، هل اللي توظف في التعليم، هل اللي توظف في مصالح الضرائب، هل اللي في الابناك، وكاينين مهندسين، كاينين اطور،
هاد السائقين اللي تبارك الله يعني خدموا في القطاع وكبروا ولادهم في القطاع، هذا شرف للجميع على الصعيد الوطني ماشي غير اكادير. ولكن باش يجي واحد مقطوع به الحبال ما لقاش الخدمه ويمشي يدفع الملف ديالو للعماله ويحصل على رخصه الثقه على اساس انه غيبدا حياته من جديده بطريقه اخرى، تيجيب لنا داك الخماج ديال الحشيش ويدبر للزبناء فين يجيبوا الشراب بالليل وفين يكريو بارتمات وفين كذا. ما غنقبلوش هذا الشيء. هذا هو جمال وهذا هو رئيس الجمعيه. واللي بغى يأول الهضره ديالنا ويخربقها هذا شغله، باب المحاكم مفتوح. هذه الجمعيه هذه هي اللي كانت اللي جعلت حد المسمى الله يرحمه ويسمح ليه ضاموح اللي كان عنده الالبوم ديال الصور في الطوموبيله وتيولي الناس يختار النوع ديال الفتيات. هذه الجمعيه واللي كنت انا رئيس ديالها اللي وقفت ضده، وجات الام ديالو طاحت لي في المقر ديال الجمعيه وطاحت كذا، ورغم داك الشيء تشبت بالموقف ديالي. لن نقبل بالمفسدين والفاسدين والمتحررين على الفساد. وهذه المجموعه الان اللي خرجت بغات تأيد هاد الناس هادو يخرجوا للعلن يفرقوا بلاغ نحن ندافع على هذه الفئه. هذه الفئه راه باينه تدخل في 12 ديال الليل وتشتغل حتى 6 ديال الصباح وتضرب الكرعين في المقاهي ومعروفين. والكارثه الكبيره هو تيهز دوك الزبناء 3 البنات ولا 4 البنات ويوقف قدام المقهى ديال الكرعين مع الصباح ويدخلوا هازين البنات الكارو داخلين والناس تيشوفوا المواطنين تيسمعوا. لن نقبل بهذا. واللي بغى يدافع على هذه يدافع عليهم. هذا الفيديو هذا درته على اساس هذا النوع ديال السائقين اللي استغلوا بطاقه السائق المهني واستغلوا ذاك البيرمي سيركولي ويجيو يشوهوا سمعتنا. حنا ما نقبلوش هذا الشيء وحنا ضد هذا الشيء. وانا تنأيد المهنيين الحقيقيين الشرفاء باش يمددوا التهمه بهذا الشيء ويستنكروا هذا الشيء. والجمعيه راه بجنبكم، راه كاين اللي خدام في الطاكسيات حدا المحطه الطرقيه، كاين اللي خدام حدا السوق، كاين اللي خدام حدا الفندق، ولكن ملي تكون قدام الكازينو تبقى مشبوه بحالك بحال هذاك. علاش؟ لان هذاك السيد حط الطوموبيله وخدام مع 6 البنات ولا 4 تيوصلهم غادي جاي وتيدير معاهم الشهريه ويدير معاهم الاسبوع. هادو هما اللي تياخذوا الطوموبيلات ب 4000 و 5000 تيقول لي انت ماشي شغلك مخلص النهار ديالك تيخلصوا مسبق. هذا 40 واحد ولا 50 واحد خصنا نديبراسيوهم من القطاع ديال الطاكسي. واللي تيأيد هذا الشيء هذاك الشيء حياته وشغله. واللي بغى يتاكد بان الشيء اللي تنقول راه صحيح، شكون اللي خلى النقابات والجمعيات اللي هما كانوا 17 جمعيه ونقابه في سنه 2014 على ما اظن، وصدقنا على القرار العاملي رقم 87. هذا القرار العاملي 87 تيقول بانه اللي كيتعاطى السكر الفساد والتحريض والوساطه في الدعاره خصها تسحب ليه الرخصه. يعني كاين قانون مصادق عليه من طرف السيد الوالي وبموافقه ديال المهنيين. يعني المهنيين حنا وافقنا باش يتصدر واحد القرار عاملي يعني يردع هاد الناس. بما ان كاين هذا القانون وتصدر فيه هذا القرار يعني هذا الشيء كاين. حنا راه شرفاء وغادي نخليو القطاع شريف. والسلام عليكم.